السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير. اليوم جبت لكم واحد التشكيلة رائعة من الشيلان ديال الكريب بالوان مختلفة وباثمنه جد مناسبه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وطرقكم. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الرقم 0695 07 18 51، 0695 07 18 51. امينه معكم. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا. التوصيل حتى لباب الدار، التوصيل gratuitement فابور، يعني اللي بغات شي حاجة تنوصلوها لها حتى للدار gratuit. وكان هذا هو الفيديو، فيديو خفيف ظريف باش تعرفوا الجديد في الشيلان ديال الكريب، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.